حنا خدامين هنا في البحر ديال الرباط، تيكريو باراسولات، تنبغيو من الناس كاع اللي يجيو يتبحروا داخل الوطن ولا خارج الوطن، جاو مرحبا بهم في بحر الرباط. بحر الرباط راه نقيق وزوين، ما تخافوش، كاين الامان، كلشي مامن. حنا راه تنكريو، اللي ما عندوش راه نتعاونوا معاه، واللي عنده حتى هو نعطيوه، ماشي مشكل. الحمد لله شويه حركه، شويه الحمد لله، كاين شويه الاقبال، تكريو الحمد لله شويه بخير، واكلين طريف الخبز الحمد لله. كاين اللي تيسالي شي ردهم، كاين اللي تيسالي شي خليهم ملاوحين، فهمتي. حنا هاني هادي خدمتنا تنجمعو، ما كرهناش حنا اللي سالي يجمع لنا السلعه وكذا، خليها يجيبها لينا، وكاين اللي ماشي مشكل، فهمتي. اللي سالا هاني، حنا تنمشيو تندورو على سلعتنا تنجيبوها، راه هي دي الخدمه عادي. كانوا عباد الله تيهبطوا يتبحروا، الناس فرحانين، كلشي فرحانين الحمد لله. باراسولات كلشي تيبيعوا، خدامين الدراري الحمد لله، كلشي تيشقى على راسو، كلشي خدامين على راسهم الحمد لله. النظافه كلشي خدامين، نقول بالصيف هنا كلشي 20 عام وانا في لابلاس هنا، نبات هنا وتندير كلشي هنا. من 7 الصباح تنفيقوا، من 7 الصباح تنباتوا هنا وتنقيلوا هنا. مع مول واحد السيد خدام مع مول الباراسول، تنتبان مع البركه، تنطلع واحد البركه 60 درهم 70 درهم، تنقول الله يخلف. عاوتاني تيدوز في الصيف، عاوتاني مقيدين صحاب البلديه حتى هما، عاوتاني تنضربوا، عاوتاني تنقاو لهم الزبن. هاد الناس هادو ديال الشاطئ البحر ديال الرباط يتعاونوا معنا، الناس اثبت القهوه، واخا تنكسوا معاهم تنعيدوهم، تنجيو واحد الساعه القهوه عامره بزاف، تيجيبوا معاهم الكوار وجمع معاهم الاسبال اللي هي غليظه، مشي ماشي من حاجه غليظه بموال شي حاجه، تيجيبوا معاهم كل شيء بحال ديال برا، بحال ديال مساني. نستعدوا معنا شويه على الازبال، لاننا حنا تنضروا بزاف من الصباح حتى للزوج. حنا دائما في شاطئ الرباط، ما الاشغال قايمه، يعني المشروع ما باقي ما وجدش من قبل كورونا، والمشروع باقي ما كاينش المرافق العموميه، ما كاين لا حوانت لا والو. حنا هنا جينا حاطين الما ديالنا وبمويات وهادي، وكان ترزقوا الله ودين واحد الثمن يعني مناسب. والشاطئ الرباط راه هو مزيان، ولكن باقي ما مهيئش داك المرافق العموميه وسميتو، باقي ما مقادينو ان شاء الله. كيقول لك في شهر 9 غادي تطلق المشروع، والحمد لله يعني كاين الرواج، كاين الاقبال على هادشي البيع والشراء، كاين الاقبال. الناس ديال النظافه حتى هما قايمين بالواجب ديالهم، البومبيه، الامان، كلشي الحمد لله متوفر في شاطئ الرباط، وكلشي مزيان. حنا دابا هنا كنتجيو نترزقوا الله، كاينين موالين القهوه، وموالين البيني، وموالين جابانو، صحاب الباراسولات، يعني واحد الاثمنه كلشي في متناول الجميع. قبل كورونا كنا حابسين، بعد كورونا وحنا هنايا يعني كاين كيجيو الناس كيتقداو من عندنا السلعه، كاين الاقبال الحمد لله، كاين الرواج، كاين الاقبال، وكلشي مزيان.